السلام عليكم، شلون شباب؟ رجعت لكم مقطع جديد من لعبة ببجي. طبعا اليوم رجعت لكم مقطع جديد من الموبايل، دخلت حتى لا يظل يسوي لها حاسبة ويكون افضل تحكم اسرع. اليوم الفيديو راح يكون من الموبايل، ودخلت ويا squad عشوائي، طلع لي squad عراقي. طبعا نبدا ما حبيت انه انزل اياهم، بعدين مش بدهم يعني سوينا نمشي، كملت يوم وما احب احرق الفيديو عليكم. روحوا شوفوا اللي صار شنو. طبعا هنا قررت افتح المايك والعب وياهم يعني ك squad، فلقيت واحد من جماعتنا قاعد ينضرب. طبعا الهوسه اللي عندهم بالمايكات خرافية، ضربني بس راح من المايكات مالتهم. ضربوه. ايه تعال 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 على رجلي، تعال على رجلي. جايك. يلا انا راح افنش عليك، اصبر دقيقة. بس لا لا تكون. اوه قناص. يلا يا شباب خلينا نتحرك، الزون جانا. شباب كل سمعت حركة منا على اليسار، اكو حركة منا سمعتها. شو عندك؟ عندي M4 و AK. اي حركة جاء هذا يمين. بس دقيقة هسه اعطوا بلان. عوفه علي عوفه. يلا يلا وينه؟ هذا قدام وصل على فكرة. يا رب ورا. بالعافية. بعد واحد ثاني راح. يلا لازم نستعجل لان وقتنا خلص وعندنا زون بعيد. حصلت كاتب. يلا يا ولد وش بنلحق بعد؟ شوفوا لنا سيارة منا خلينا ناخذ ونروح. لازم نحصل. ايه M4 عندي. لا بس هذبه، راح اذبه عند طرف قريب، فراح اخذ SKS. يا ولد امشي وراي يا ولد. اجيب لكم بس اجيب لكم سيارة. انا جاي. جاي هسه راح انزل لكم فوق. بس انا يلا ما واحد يساعدنا راح اموت. جايك انت وين؟ بس قلت وين؟ فوق بالطابق فوق. يلا جايك. وينك؟ وينك؟ ابقى يمك. وين بس صوت الازعاج؟ وين رقم 4؟ راح يطيح. ها شباب تحرك. يا ولد مايكاتكم. يلا شباب نطلع غير مكان. لازم نتغير مكاننا ادري، بس دقيقة بس خليني ابدل. السلام عليكم. تظل سلم قضيها. طلع. ذاك قدامي. بعد واحد. جنبه. طلق معها. الثاني. جيب بعد واحد. بس ما قدامي. 2 3 4. خلاص راح ال squad كله. بس صوت من يوم الهوسة عادي. كسر. هو تخلونا بهاي المنطقة. احنا شوي احنا بأمان. وراك اثنين قدامي. ضربة اثنين. طيب قدامك على 150. ورا الصخرة، ورا الصخرة 150. سحى من يمي بابا انا الثمين. واحد down، واحد down، واحد down، لا تتمركز، واحد down. اساسيا ما له ايش قد؟ 150. كل الباب. لك يا باب على 150. الثاني نزل، حلو، اثنين down ترى. بس جماعتهم احتمال. جيد. واحد ورانا، خلي عينكم عليه، عم ضل قدام اثنين طلع. احنا من ورا، احنا okay. البيت جينا منه مقنصين عليه، متمركزين عليه. okay. طبعا بس من الباب. حلو. من ورا وين قدناها الجهة. انتم مو فوق تمركز، احنا منا. لا انا جوا ترى، لك واحد جا هون كان صاحبهم. ما ادري لا خرب يومه. ذاك اي انتهيت. انا العلامة، العلامة. اسي على اسي. ها صديق الوندد حاول لك شفته. هذا واحد معدوم. هذاك شباب بالبيت، بالبيت. ذا قفل غير. قتلته واحد. شباب قتلته حلو، بقى هذا نايم بال bush. بالقفص هذا الصغير، اذا عندكم scope ما. اثنين زاد يعني. حلو، الثاني نزلته نزلته. انا مش بس يقطع. قتلته جذعته خطيه جذعته. واحد قدامي، واحد قدامي، لا حق يجيب ضربه. شردي ورا، شردي ورا، ورا على سي، على سي. يا ولد اثنين اكو على 140. okay 140 البيت. ايه بس تاكلكم تندرون علي، لا يجون من ورا. ذاك شفت ترى زين احنا اربعة ما ميتين، ترى اخر واحد ها؟ ترى بقى واحد اي بس واحد. بالحديقة شيل. اكيد هناك بالحديقة، هناك هناك قدامي. واحد يضحي غير خالد. يلا موت روح. والله راح يلا يلا شفت. جيد جيد رضوان، والله جيد. والله عشتك سبع والله. جيد شباب، عشتكم خوش. كانت الأربعة. هاي صراحة كنت ما ناوي ادخل وياك وافعل المايك. شكرا على ال game، في امان الله. ولنا وصلت نهاية المقطع. اذا عجبكم الفيديو تنسون تشتركون بالقناة وتفعلون زر الجرس حتى توصلكم الفيديوهات الجاية. شكرا على المشاهدة، كان وياكم آمن.